لي صورته للشب، قلت لها what about him، هذا شو؟ بعثت لي قالت لي بدها تتجوز. سكرت. قلت لها انت كيف بدك تتجوزي؟ ما فهمتش. لا جواز مزيف لانه هو بده ينشهر ونعمل collaboration. هي collaboration يعني زواج، ما بعرف ولا مرة كنت عارف انا يعني collaboration تتجوزوا يعني. قال لي، قلت له يعني كيف الناس رح تاخذ هالشي ورح يجوا كثير هجومات على my boyfriend وهيك وهيك، انا ما بدي هالشي. لا ولكن فيك تحكي على شيء وتقولي لهم انه collaboration. قلت له okay يعني فيني collaboration، بس ورا ما نسويها بطلع live وبقولها. قال لي لا يعني استني هيك one week، استني شي one week بعدين قولي collaboration، بعدين فيك تطلعي وتقولي لهم انه collaboration. What do you think? What do you think? ونيكولاس عاطل بالقصة، ونيكولاس العاطل، ايه انا العاطل. يلا 700 دولار بده يدفعوا للزواج المزيف، 700 دولار. يعني لو هي خبرتني انه قالوا لها، هي من الاول ما مفروض تفكر فيها، يعني هي بتحبني. I'm really sorry صفا، I'm really sorry، I don't wanna do this. ما بدي اعمل هيك ببنت، انت جبرتيني، انت عملتي غلطة وقعدت فيها. شو بدك تركبي علي ركبة، انا ما بطلع بحكي عن بنت.